مرحبا بكم. انا اليوم جيت نعلق على ذاك المقال اللي نشره موقع ashkane.com على اللاعب ديال المنتخب الوطني زكريا بوخلال. فبزاف ديال الناس كانوا كيتسناو الموقف ديالي من هذا الشيء اللي وقع، خاصه وان الموقع مرتبط بالاسم الشخصي ديالي، حيت عبد ربه الضعيف هذا امامكم هو المؤسس ديال موقع ashkane. فكان من الضروري انني ايضا انا نتقدم بواحد التوضيح فيما وقع، ولكن قبل ذلك يمكن نذكر بجوج ديال النقاط اساسيه نمشيو نيشان الامور بدون لف او دوران. اولا، المقال كان غير مناسبا، وتوقيت النشر ديالو ايضا كان غير مناسبا البتة، ولكن المقال في الاساس كان غير مناسب بلا ما ندخل علاش كيفاش. النقطه الثانيه ان الموقع مباشره من بعد البيان ديال الجامعه الملكيه لكره القدم نشر واحد البيان توضيحي كيوضح علاش نشر المقال. هو ما كان سوء نيه، ثاني بغى يتقاسم مجموعه ديال التساؤلات مع القراء ديالو، المهم بلا ما ندخل في التفاصيل دار بيان توضيحي من حقه. مباشره بعد ذلك الموقع قدم اعتذار رسمي للاعب زكريا بوخلال، وقال بان هذاك المقال ما كانش خصو يكون. هذه النقطه الاولى اللي كتعلق بالموقع. الان انا كنجي كمؤسس ديال هذا الموقع، بغينا ولا كرهنا راه مرتبط بالاسم ديالي، انا فقط يعني مدير اداري ديال الشركه اللي عندها الموقع. ولو انه انا ما كتبتش المقال، ولو انه انا ما موقعش المقال، ولو انه انا ما عنديش دخل في الخط التحريري ديال الموقع الصحفي ashkane، ولو انه انا ماشي المسؤول القانوني على اداره النشر، ولكن كنعتبر نفسي كمؤسس ديال الموقع باغي نقدم انا ايضا اعتذار اللاعب ديال المنتخب الوطني زكريا بوخلال. ذاك المقال ما كانش خصو يتنشر. ونقدم ايضا اعتذار للجامعه الملكيه لكره القدم في شخص رئيسها فوزي القجع. بزاف ديال الناس يقول لك مزيان الاعتذار فضيله، الاعتذار من شيم الكبار ولا من شيم الكرام. انا اكثر من ذلك كنعتبر الاعتذار واجب. كل من يمارس يخطئ، وكل من لا يمارس لا يخطئ. إلا وقع شي خطأ خصنا كاملين نتحملوا المسؤولية ديالو. ولا أقولها وأكرر، ولو أنه ما عندي حتى شي علاقة بالمقال، ما كتبته ما وقعته، ما أنا مدير نشر، ما أنا مسؤول قانوني على ما يتكتب في هذا الموقع، ولكن أنا ارتأيت حيت الموقع مرتبط بالاسم ديالي، حيت بزاف ديال الناس تكلموا عليا، فقلت أنا غادي أنا نعطي الرأي ديالي والتوضيح ديالي. وأنا مرة أخرى أجدد الاعتذار لا ديال الموقع ashkane ولا ديالي أنا شخصيا زكريا بوخلال والجامعة الملكية في شخص رئيسها فوزي القجع.